يا ودي احنا ماناش des correspondants، احترامي des correspondants. لا، اخر لقاء مع سيدي الامين العام نهار هكذاك 4 تاع العشيه جمعنا معه، كنا هضرنا عليها مره، كنا هضرنا عليها مره. انا نظن كان في الحي تاعك ولا تاع الوزير ولا تاع مسؤول ما تقعدش هكذا. والله العظيم يا سيدي الوالي. والله غير عيب وعار. والله غير درت يعني نتقدموا خطوة لا، راني معاك. ونرجعوا 1000. هي بقات لنا هذه الوحيدة مع solution واحدة اخرى اللي قعدتنا في l'état هذا. من نهار جيت عندي شحال سنتين، الممرضة كل شهر تكتب لنا عليه. يا نسيو نتصلوا. يا صديقي، احنا نتحاسبوا على ما لم ينجز. الذي ينجز بلا مزيتنا خدامين انا حكم. انا جاي فرحان، قلت اليوم نونسي اهل، والله ما كنت متخيل باللي كاين قاعة علاج بهذه القساوه. قساوه، شوف الظروف اللي نخدموا. الشتاء، القطرة والبرد، خصك سخانه ما تقدرش même. ما هاد الظروف ما تقعدش دوك. ان شاء الله. والله غير عينا. les agents sécurité، les agents اللي nettoyer. والله العظيم، والله العظيم، والله هو عندها اخبار عده مرات تروح المدير الصحي، يا ودي ها واش كاين، واش كاين، واش كاين، حتى المدير المستشفى وخبرناه. معليش دوك نعالجوها.